هذا حسين باسم الشاب طلع ما غرقان، جماعة ماخذيه، وهاي الصفحات هيك تنشر اخبار من كيف تألف. سيد، مو انت تحمل تاج رسول الله، ما نقدر نحكي عليك. سيد، انت كنت وياهم، كنت بالمجموعة اللي شافته غرق، انت واحد من ولد عمه، قواصين ودولة وعمامة والمحافظة اللي غرق بيها ومحافظته والعراق كله يقول غرقان، وانت من يمك تصرح وتقول ما غرقان. الشغلة الثانية شباب، واني ما اريد اصرح واقول واسولف مثل السيد الله يغفر له. هذا الفيديو اللي راح تشوفونه اريدكم انتم تكتبون لي بالتعليقات، وهو الولد جاي يسبح قبل ما يغرق بلحظات، الماي وهو جاي يسبح اكو بيه احمرار هيجي لون مثل لون الدم او ما بي. اني عيني ركزت وشافت شيء وشاك انه اكو احمرار بالماي. اللي شفته صحيح او هل اللي شافته عيني صحيح او لا؟ وسيد انت بعد لا تعيد حبوبي، تحمل تاج رسول الله، ما نقدر نحكي عليك.